سامحيني عالنهار لو طاحت يسار ويميني، سامحيني سامحيني هذه آخر كلمة ما بينك وبيني. يم الأحزان يم الأحزان حان الوداع، هذا أمر الله وعلينا أمر جاري. يختوي اليوم اعتذر جيت وارجو منك أن تقبلين اعتذاري. أقسم عليك بكسور ظل عزكية، أقسم عليك بكسر ظل عزكية، أقسم عليك بكسور ظل عزكية. صلوات. اللهم صل على